هذه قالت لنا كيفاش تعاملوا مع مشاكل وشنو هما صفات الرجولة اللي تشوفيهم. انا وياه في الحق الحمد لله ما عندناش مشاكل، يعني ما كاينش واحد نتناقشوا هكا في مواضيع وكاع زعما مشاكل كبار وكاع، non، ما عندناش. Sinon حاجة اللي ما تعجبناش نهضروا عليها، يجي يحكمني قال مالك ما عجبتنيش، des fois يغيظني الحال ما انا تاني كنقولها. صافي لازم نهضروا. صفة الرجولة اللي فيه الصراحة والله العلي العظيم نعم الراجل. حاجة الأولى نحس روحي أنثى معاه، نحس روحي bébé معاه، نحس روحي أنايا ربي عوضني بأب، بأخ، بزوج، بكلش. وشنو ما يجرحكش، ما يحشمكش، ما يقولكش كلام ماشي مليح. Des fois انايا هكا نغلط في حقه يسكت، فهمتني؟ زعما هذه هي الرجوله، يقيم المراة، فهمتيني؟ وما نحكوش على رجوله، رجوله برا برا يا زلمه.